مزيكا فام، الإذاعة الأولى في تونس، مع إياد الدهماني. مرحبا إياد، صباح النور. امين، نهارك دقله وحليب خويا سيدي. أشرقت الأنوار، عايشك. تحيه والله من قمت الصباح نستنى في الفقرة هذه. اي اليوم باش نحكيو على الحدث السياسي في البلاد اللي هو إقالة رئيس الحكومة هشام المشيشي لوزير الداخلية توفيق شرف الدين البارح. برشا أسئلة خرجوا علاش الإقالة هذه، علاش البارح، شنو هي أسبابها المباشرة. احنا باش نحكيو على الموضوع من زاويتين: زاوية قانونية دستورية، هل أنه رئيس الحكومة محق في اللي خذاه وشنو هي الأسباب، وجانب سياسي شنو هي الانعكاسات السياسية نتاع هذايا على الوضع السياسي المتدهور. نحطوا الامور في اطارها ساعه. علاش من الصباح نحن خدينا الموضوع هذا كموضوع اساسي؟ لانه قلت انا من الصباح يد ان وزاره الداخليه تعتبر ابرز وزاره في الدوله اليوم. طبعا هي من اهم الوزارات في الدوله، سواء من ناحيه صلاحياتها فيما يخص الامن، فيما يخص حفظ النظام في البلاد، ولكن ايضا للوزن التاريخي نتاعها. نعرفوا انه وزاره الداخليه في تاريخ تونس كان عندها وزن سياسي مهم في البلاد. هذاك علاش حتى كي نشوفوا الأحزاب ديما نذكروا تشكيل الحكومات يتعاركوا على وزارة الداخلية والتعيينات داخل وزارة الداخلية. برشا أسباب لإقالة وزير الداخلية، فما أسباب متراكمة نرجعوا لها، ولكن خلينا نجيو للسبب المباشر. كل المؤشرات وكل المعطيات اللي موجودة اليوم تدل على أنه السبب المباشر لإقالة السيد توفيق شرف الدين هو عملية تعيينات وإعفاءات قام بها البارح بدون، مش فقط بدون استشارة رئيس الحكومة، ولكن ضد رأي رئيس الحكومة. إياد باش مسمح نبداو عمليين على الآخر. أعطينا كان عندك بطبيعة ما تعطينا شكون اللي مش بالاسامي، معناتها لي بوست المقالين بالضبط. احنا معناتها التعيينات والإقالات شملت 10 معناتها مواقع في الحرس الوطني، 13 موقع في الأمن الوطني، ورئيس مكتب للأمن الخارجي خارج تونس. ليش نبداو بالمهمين اللي نجيو المهمين في الأمن الوطني هما مدير الإدارة المركزية للاستعلامات العامة. خلينا نبدأ بواحدة بالواحدة. هذا معناتها خنبسط العباد باش يفهموا، خاطر في برشا تسميات في وزارة الداخلية ولا نسمعهم انا بدي ما نبدي فاهم شيء، مصالح مختصة وكل ما عش معناتها هذا يقولوا نحن عبارة عن مدير مخابرات معناتها. اي نجم نقولوا هذا مدير إدارة الوثائق بالمصالح المختصة، معناتها هذا اللي عنده الدوسيات نتاع العباد من كل الارشيف، معناتها وين مشاو وين جاو وين سهروا البارح وعملوا والولت عملوا والإرهاب وغيره كل شيء. رئيس الإدارة الفرعية للعمليات الفنية، هذا ايش معناتها؟ معناتها داخل المصالح المختصة فما العمليات الفنية اللي هي مثلا عمليات التصنت، عمليات هذا اللي عنده ليكوت مثلا جزء منها ليكوت، فماش كان ليكوت. فما العمليات الفنية فيها أيضا جانب الآخر اللي هو موضوع البصمات، موضوع توسكي تكنيك، لا بوليس تكنيك. فما في الحرس الوطني مدير إدارة أمن السواحل، فما رئيس الإدارة الفرعية لأمن الأفراد بإدارة الأبحاث بالحرس الوطني، وفما أيضا على المستوى الجهوي مدير إقليم الأمن الوطني بسوسة، مدير إقليم الأمن الوطني. خلينا في سوسة. مدير إقليم الأمن الوطني في سوسة. البعض ربط هذايا الإقالة هذايا بسبب مباشر، قد يكون لإيقاف شخصية معروفة ليلة رأس العام، كان عمل سهرة وتم إيقافه غادي، دونك تمت إقالة مدير الأمن في سوسة، والإجابة كانت بإقالة اللي أقالوا. اي انا في تقديري انه صحيحه الحكايه هذه ولا انه صعيب ياسر، لانه ما راجع على الاقل فيما يخص عمليه ليله راس العام في سوسه، انه ما قامش بها الامن الوطني، قام بها فرقه الحرس البحري، وبالتالي الربط في تقديري المباشر ماهوش في محله. طبعا ما عندناش معطيات. مش قلت في الحرس قبيله فما واحد الحرس فما مدير امن السواحل في الحرس الوطني اللي هي معناتها في تقديري صعيب ياسر انه الموضوع هذا، لانه راهو موضوع التعيينات باش نرجعوا، هذا مهم المستمعين تاعنا يعرفوه، راهو ماهوش نتاع الجمعه هذه، راهو منذ تعيين وزير الداخليه كل اسبوع في المطبخ السياسي فما كلام انه وزير الداخليه يحب يعمل حركه ما يسمى بالحركه، فيها تعيينات، فيها نقل، فيها اقالات، ورئيس الحكومه ما كانش متفق معه. باش نطرح عليك الاسئله وانت تعطينا الاجابات، خاطر باش نحاولوا نبسطوا قدر الامكان العباد اللي يسمعوا الصباح. به هذوما اقالات تمت البارح هكا ولا ايه، وتم تعيينات اخرين، معناتها تم تعيينات اخرى في نفس الوقت يتم اقاله حد وتعيين حد في بلاصته. تو نحكي قانونيا، ما تقولش تحكي قانونيا بعد نحكي سياسي. قانونيا عنده الحق رئيس معناتها رئيس الحكومه انه يقوم باقاله وزير الداخليه؟ قانونيا رئيس الحكومه عنده كل الحق. علاش؟ لانه احنا شنو اللي ينظم في البلاد؟
السلطات. عندنا الدستور ومن بعد جي القوانين. كي نجيو للدستور، الدستور في الفصل 91 نتاعو يقول يضبط رئيس الحكومة السياسة العامة للدولة. بمعنى راهو رئيس الحكومة هو اللي يضبط السياسة العامة للدولة، بيان سور مع مراعاة الفصل 77 اللي يعطي الخارجية والدفاع لرئيس الجمهورية. اللي يخرج على الخارجية والدفاع هو من صلاحية رئيس الحكومة. بالتالي كيف يبدأ وزير يطبق في سياسة أخرى غير سياسة رئيس الحكومة، يولي هذايا غير سياسة رئيس الحكومة. هي الحزام السياسي. لا مش خليه السياسة من بعد. الفصل 94 مش نبسط السؤال اسهل. لا انا جايك. الفصل 94 شو يقول لك؟ يمارس رئيس الحكومة السلطة الترتيبية العامة ويصدر الأوامر الفردية التي يمضيها بعد مداولة مجلس الوزراء ويمضي القرارات. انا باش نعطي سؤال بسيط برشا. تو مثلا انا وزير داخلية باش نعين انا مدير امن وطني ولا ما عادش خيزمني نشاور رئيس الحكومة. طبعا فما مناصب حساسة يلزم يشاور، ويبدو انه هذايا صار، ويبدو انه رئيس الحكومة كان معترض، ورغم هذاك وزير الداخلية المقال مشى في عملية ما يسمى في الهند بمرور بقوة، على اساس انه الوضع السياسي العام يخليه معناتها ينجم يعمل هذا. مثلا انا وزير فلاحة باش نعين مندوب جهوي للفلاحة خيزمني نشاور رئيس الحكومة. تشاوروا مش تقنيا، ولكن كي تعرف انه رئيس الحكومة معترض على الشخص اللي انت تحب تعينه، وقتها ولينا في مشكله. باش نقول لك علاش. احنا هل كان هشام مشيشي اعتراض على التعيينات الجديده؟ ما يروج معناتها هو اللي قاعد يتقال هو انه الاعتراضات في باله في بعض لا في باله انه ما تتعملش هكاك على المبدا انه تو نقعدوا نحكي ونعملوا تقييم، مش جيب لي قائمه وانا نصحح لك عليها. هذا موقف رئيس الحكومه، وفي هذا عنده حق. علاش؟ لانه الفصل 65 احنا حكينا انه رئيس الحكومه يمارس السلطه الترتيبيه. خلينا نفسروا للتوانسه شنو هي السلطه الترتيبيه. السلطه الترتيبيه الفصل 65 من الدستور واضح فيها، يقول لك يدخل في مجال السلطه الترتيبيه العامه المواد التي لا تدخل في مجال القانون. شو معناتها؟ احنا ما عندنا سلطه قضائيه لا هي بالقضاء، السلطه التشريعيه تعمل القانون، وكل ما فما الفصل 65 في الدستور يقول لك شنو هي الحاجات اللي ما تنجم تعملها كان بقانون. ما يخرج على هذاك اي حاجه ما تحتاجش قانون فاني تدخل في السلطة الترتيبية العامة، والسلطة الترتيبية العامة من صلاحية رئيس الحكومة. وراهو الوزراء ما عندهمش سلطة ترتيبية خاصة بهم، حتى كيف يمارسوا السلطة الترتيبية فهي بتفويض من رئيس الحكومة وهما مفوضين من عنده، بالتالي ما عندهمش حق يعملوا حاجة ضد إرادة رئيس الحكومة. هذا قانونيا. به نرجع باش نلقاو ترانزيسيون نتعداو سياسيا. من الإقالات اللي صارت البعض زاد تحدث عن إقالة معناتها منصب عالي جدا في قنصلية باريس. هذه بعد زيارة هشام المشيشي يحكي على رئيس المكتب الأمني بباريس. معناتها البعض يقول إنه الإقالة هذية هي كانت السبب الحقيقي وراء إقالة وزير الداخلية. أنا في تقديري إنه ما فماش منصب بذاته، لانه ما فماش علاقه. السيد هذا اللي يحكيوا عليه هو موجود عنده 3 سنوات. مش نربط الحكايه ببعض. لا جايك مش هرب منه. نحكي فيه موضوع الزياره لباريس. لا باش نوضحوا انه السيد هذا موجود عنده 3 سنوات في باريس، ما عينوش هشام المشيشي، ما عندوش علاقه خاصه بهشام المشيشي، ولكن اللي يتحكى اللي فما كل شيء كان هذاك نحا. لا هاني جايك اللي يتحكى هو انه طلب منه باش يعطي معطيات على الزياره الخاصه واللي قام بها رئيس الحكومة إلى باريس. شو معناتها وين مشى؟ عمل مقابل، وهو معناتها على الأقل الإجابة بتاعه كانت أنا ما عنديش معطيات، وهذا يمكن شافوه إنه معناتها حماية لرئيس الحكومة وتغطي عليه، وللسبب هذا يمكن تم تغييره. هذا كله نحطه تحفظ. هذا كلام يتحكى السياسي، ولكن ما نجموش نعرفوا من طلب منه بالضبط ولماذا طلب. لا هذا كله ما نجموش نعرفوه. الحاجه اللي يلزم نوضحوها كي نسمعوا الكلام هذا يتقال معناتها نجم يكون عنده على الاقل نسبه مئويه محترمه للاقاله. يتسمع كلام يتسمع. معناتها باش نبسط العباد اللي يسمعوا فينا. معناتها انا عارفك نمشي انا البلاصه تطلب انت تقول لهم بلي خيرين شعمل غاديك شمشي يعمل نورمال كي نسب الحكايه باش تغش عليك معناتها. ولا وهذا يعطي بيان سور، وهذا يعطي مؤشر سي اون بيل ترانزيسيون للجانب السياسي، يعطي مؤشر على توتر العلاقه بين مؤسسات الدوله، بين رئاسه الجمهوريه ورئاسه الحكومه والبرلمان. للاسف احنا البارح حكينا على كوابيس البرلمان، للاسف احنا مش فرحانين، ولكن اللي حكيناه صار. البارح تعطل البرلمان وما نجمش تصير، وصار فكان فاتح وتسكير بيبان يمكن نهار اخر نرجعوا له. ولكن انا في تقديري يمكن فما حدث باهي
على المستوى الدولي البارح هي المصالحة الخليجية اللي صارت، تو نرجعوا لها نحكيوا على تفاصيلها. لا هي في هذا، في تقديري أنا اليوم احنا في حاجة قبل ما نمشيوا للحوار الوطني في حاجة إلى مصالحة بين مؤسسات الدولة التونسية. راني والله لاني فاهم شيء بالله فسر لي. أنا تو مواطن عادي بسيط على روحي في الشارع، نسمع هاو تنحى الوزير الفلاني، هاو تنحى الوزير هذا، هاو تنحى الوزير الآخر، هاو باش يحطوا الوزير هذا، ومن جهة الأخرى نحكيوا على معناتها حكومة وحدة وطنية. ما عرفش شنو باش قاعدين يعملوا مبادرة ولا تو كيفاه هذوما، ما علاش ينحيوا في هذوكم كيف فما حاجة أخرى. إيه؟ معناتها ما فهمتش، ما تحسوا زعبات تخدم في زوز بلدان ولا مش فاهم هذا شنو. أنا علاش حكيت لك على المصالحة؟ أنا في تقديري من العاجل جدا قبل ما نحكيوا على حوار، وقبل ما نحكيوا على تحوير، وقبل ما نحكيوا على أي شيء، لابد من مصالحة بين القصور الثلاث باردو والقصبة وكرتاج. تصور انت شركه، تصور شركه اسئله المهمه كلمه اخيره امين، تصور انت شركه البي دي جي والفينانسيي ومدير الشؤون القانونيه ما يحكيوش مع بعضهم، كيفاش تنجم تخدم؟ ما تنجمش اليوم الدوله التونسيه في الوضعيه هذه ويلزم المصالحه هذه. اسئله تجاوبني عليهم اياد معناتها بكل كان عندي اجابه بكل ايجاز. هل رئيس الجمهوريه هو اللي اقترح وزير الداخليه المعفى؟ هذا ثابت، ما فيش كلام، واضح. هل الإقالة هذية تجي كرد لرئيس الجمهورية وإعلان حرب بين هشام الشيشي ورئيس الجمهورية؟ احنا حكينا على التداعيات السياسية داخلين في حرب اللي هي يمكن كانت باردة في فترة من الفترات. لو دخلنا في مرحلة تصادم الكواكب معناتها اللي تأثيرها باش يكون سلبي للغاية. اليوم معناتها يبدو انه رئيس الحكومة هشام الشيشي خذا قرار بفك الارتباط مع رئاسة الجمهورية والدخول في مرحلة ما عادش متاع حرب باردة، معناتها مرحلة كل حد في بلاصته وكل حد يمارس صلاحياته. احنا مع، انا شخصيا مع انه كل حد يمارس صلاحياته، ولكن يلزم حد ادنى من التناغم والتجانس بين رئاسة الجمهورية ورئاسة الحكومة. وان شاء الله الخطوة هذه ما تكونش وراها خطوات تصعيدية أخرى البلاد ما تتحملش. احنا في حاجة إلى تجانس بين رئيس الجمهورية ورئيس الحكومة. خلينا في الأسئلة نفسروا العباد ومن بعد اللي باش يصير تيصير بطبيعته. هل ما انت كنت وزير وتعرف معناتها باش يبدا وزير يمارس المهام نتاعو يلزم يؤدي اليمين امام رئيس الجمهوريه؟ صحيح. هل رئيس الجمهوريه الوزير الجديد اللي هو هشام الشيشي معناتها ما اختارش وزير اخر كان يخاف لرئيس الجمهوريه يرفض انه الوزير الداخليه الجديد اللي نجم يعينه انه يؤدي اليمين قدامه؟ يمكن يكون هذا، ولكن الاكثر تقول كنت باش تعيني واحد جديد ما نقبلش انا يمكن ما يأديش اليمين قدامي ما يتسماش وزير. لكن يمكن الارجح الاكثر من هذا كل هي التوافق في البرلمان على اسم جديد. في تقديري البارح في الوقت اللي خذاه رئيس الحكومه في صدور التعيينات مهما تعين اياد باش يقولوا هما انا فلان راه وزير الداخليه، يقول رئيس الجمهوريه ما يأديش اليمين قدامي انا مانيش مقتنع. صعيب ياسر لانه رئيس الجمهوريه لا ما نستغرب شيء انا لا حتى دستوريا صعيب ياسر انه رئيس الجمهوريه يمشي في الخيار هذا، ينجم يعطل ولكن يحطنا في الوضعيه اللي تحكي لها تشبه كما رئيس الجمهوريه الراحل الباجي قايد سبسي كيف رفض الامضاء على قانون قانون التعديل الانتخابي. التعديل الانتخابي بالضبط. دونك في تقديري صعيب ياسر انه هذا يصير، ينجم يصير معناتها عمليه تطويل الحكايه يوخروها كذا. سؤال مباشر كان تعرف اجابه عليه زاد كيف نورنا ويعطيك صحه اياد بالرسمي. معناتها المعلومات قاعده توصل بطريقه سهله جدا، المواطن مش يحاول يفهم. ما بين قلب تونس ائتلاف الكرامه والنهضه من دفع هشام الشيشي لاتخاذ القرار هذا؟ الأكثر وزن في الائتلاف الحكومي هو حركة النهضة. نتصور أنه ما ينجمش يكون خذ القرار من غير ما استشار حركة النهضة، ولكن هذا ما يعنيش أنه حركة النهضة هي اللي قتلوا خوذ القرار. هو نتصور خذ القرار لأنه اللي عملوا وزير الداخلية غير مقبول في إطار فلسفة السلطات اللي موجودة عنا، ولكن ما كانش نجم ياخذ وحده، كان يلزم يستشير الحزام والوسادة السياسية متاعه. وفي الحزام السياسي متاعه نتصور الطرف الأكثر وزنا واللي يرجع له يستشيره هي حركة النهضة. هل قيس سعيد سيجيب؟ نتصور قيس سعيد سيجيب، يمكن على مستوى الصلاحيات ما عندوش هامش حركة كبير، ولكن على المستوى السياسي وعلى مستوى الخطاب السياسي ينجم يكون رد الفعل بتاعه أقوى من اللي شفناه في الفترات اللي فاتت. احنا شفنا فيما يخص وزير تعيين وزير الثقافة كانت تتذكر قبل التصويت كيفاش رد الفعل بقوة. نتصور انه الرد سيكون أقوى في المرحلة هذه. هل سيؤثر هذا بطريقة مباشرة على المبادرة؟ هذا باش يأثر لأنه باش يخلق جو يعكر معناتها مسار مبادرة الاتحاد اللي هي ديجا تعاني في صعوبات حول ميكانيزماتها وكيفاش باش تصير ومنين باش يجيبوا الشباب وكيفاش. أعطى منها ائتلاف الكرامة وقلب تونس المسألة مع توقعات النهضة كان يسمع
وانت متصور تعرف عاد يد في شيء توصل عاد اي وكان يسمع اللي النهضه عندها يد في الحكايه هذيا، انا ناكد لك انه يرفض انه تكون موجوده معاه زاد. لا ايه وقتها ما عادش يعمل حوار. هي وقتها زايد لا وقتها ما فماش حوار اليوم. زايد لا انا في تقديري ابعد من العلاقه مع الاحزاب مساله عدم التناغم، الحد الادنى من التناغم. مش باش نقول يكونوا يحبوا بعضهم، ولكن الحد الادنى من التناغم كما نشوفوه في الكوابيتاسيون في دول اخرى كما فرنسا كما غيرها. الحد الادنى اذا هو مش موجود، كيفاش مؤسسات الدوله ما تحكيش مع بعضها واحنا نعملوا في حوار بين الاحزاب والجمعيات والمجتمع المدني؟ هذا غير هذاك. علاش نرجع اللي قلته بكري، الأولوية اليوم هي مصالحة إنه رئيس الجمهورية ورئيس البرلمان ورئيس الحكومة يقعدوا يا خويا. احنا مانيش طالبين منهم إنه يحبوا بعضهم، راه طالبين إنه الحد الأدنى لمصلحة البلاد يتفقوا عليه وما يصيرش بلوكاج انستيتيوشنال يزيد يعمق أزمة البلاد. يا خويا كان ما عندكمش وين تقعدوا يستدعاكم احذائيات مرحبا يجوا تلموا ثلاثة بحر هما مادامهم ثلاثة حتى استوديو هذا يلمهم لا عاد بكاميراوات لا عاد بنبي القاعدة تكون في إطار الشفافية، في اطار معناتها القاعده المضيقه معناتها بفاسون كان تحبوا نحضر معكم ما نقولش لا معناتها نعطيكم نفيدكم بعض النصائح. يعطيك الصحه اياد.